اهلا ومرحبا بكم معايا في فيديو اليوم. غادي نوجدوا ان شاء الله مع بعض نوع من المملحات على شكل مثلث. المكونات جد بسيطه، وهاد المملحات سهله بزاف في التحضير، ما كتاخذش وقت طويل. كذلك المذاق ديالها زوين زوين بزاف ولذيذ، كتجي مقرمشه وبصح كتجي حسن من المملحات الجاهزه. كلنا كنعرفوا بان الحاجه اللي مصايبه في الدار فما كاينش محسن منها. ما نطولش عليكم ونخليكم نتوما اللي تحكموا بعد ما تعرفوا على المكونات وتجربوها بنفسكم. لتحضير هاد لي سالي او المملحات غادي نحتاج ل 300 غرام ديال الدقيق ابيض ممتاز، ما يعادل 3 كيسان عنبه. عندي معلقه صغيره ديال الثوم بودره اللي كتعطي واحد المذاق لذيذ بزاف لهاد المملحات. وعندي كذلك 2 مثلثات ديال الفرماج، هنا استعملوا اي نوع متوفر عندكم. عندي كذلك 4 معالق صغيرة ديال الملح أو لا على حسب الذوق. عندي معلقة كبيرة ديال المطارد اللي ممكن تعوضوه بصوص الجيريان. كذلك عندي صفر بيضة كاملة ومعلقة كبيرة ممسوحة ديال السكر حبيبات. وهنا عندي 120 غرام ديال الزبدة، وحتى هي اللي تقدروا تستعملوا يعني أي نوع تبغيو أو لا على حسب اللي متوفر عندكم. عندي 60 غرام ديال الفرماج محكوك، واخر مكون اللي هو 40 غرام ديال الزيت، زيت نباتيه، يعني تقريبا ثلث ديال كاس عنبه. غادي نخلي لكم المكونات كامله في صندوق الوصف. على الدقيق كنزيد اولا المكونات الجافه، هنا كندير ثوم بودره، غادي نزيد عليهم سكر حبيبات اللي قلنا معلقه كبيره، كذلك الفرماج محكوك، وربع معلقه ديال الملح. نخلطو مع شويه خفيف. من بعد غادي نزيد عليهم الزبده والفرماج مثلث صافي، وغادي نبدا نرملهم غير باطراف الاصابع، يعني بنفس الطريقه اللي كنحضروا بها عجينه الصابلي. بعد ما يترمل الدقيق بالزبده والفرماج كنضيف المكونات اللي بقات، واللي هي صفر بيضه، معلقه كبيره ديال المطارد، كذلك غادي نضيف الزيت، وغادي نجمع المكونات كيف قلنا غير باطراف الاصابع، لان هاد العجينه ما كتحتاجش تدلك، فهي دغيا كتجمع. انا طبعا ما غاديش نحتاجو نضيفو الماء او شي مكون يعني اخر سائل، لان هاد المكونات كافيه باش نحصلوا على عجينه متماسكه. غادي نقسم العجينه ديالي على جوج وندخل نصها يبرد. انا عندي الجو بارد، يعني ما نحتاجش ندخل العجينه كلها، لانه غادي نبدا مباشره في تشكيل النص اللي خليت. في حالة الا كان عندكم الجو سخون فاكيد غادي خاصكم تخليو العجينه تبرد في الثلاجه لمده 20 حتى 30 دقيقه، يعني هكا باش يسهل عليكم تسرحوها. وانا كي شفتوا معايا حطيت العجينه بين جوج بلاستيكات، وغادي نطلقها بالدلاك حتى يولي السمك ديالها فحال سمك عجينه الصابلي المعروف. هنا الغرض من استعمال البلاستيك، ممكن تستعملوا ورق الزبده، فغير كيسهل اننا نبسطوها يعني سريع، وفي نفس الوقت ملي نجيو نهزو القطع ديالنا غادي نقدروا نهزوهم بكل سهوله ونحطوهم في صفيحه ديال الفرن. بالنسبه للسمك هنا حاولوا تخليو شويه، تخليو العجينه يعني غلظ من العجينه ديال الصابلي، لانه ما غاديش نلصقوا قطعه مع قطعه، وانما كل قطعه غادي طيب بوحدها. هنا بعد ما قديت الطرف ديال العجينه خديت هذا لوتيوب. نتوما خذوا اي حاجه متوفره عندكم، المهم يكون يعني تكون هذيك الفتحه ديالها يعني صغيره باش نديروا ثقوب عشوائيه في العجينه. هنا كندير ثقوب بشكل عشوائي في العجينه، فبلا ما تحاولوا تقادوهم لانه كيجي شكلهم زوين في الاخر. من بعد غادي ناخذ موس وغادي نبدا نقطع العجينه على هذا الشكل، يعني في الاول على شكل مستطيلات ومن بعد على شكل مربعات. هاد الطريقه يعني كتعجبني بزاف، يعني واخا ماشي بالقطاعه او
الطابع، لانه كتخلينا نخدموا العجينه كامله، يعني ما نحتاجوش في كل مره نبقاو نجمعوها تاني ونبسطوها باش نقطعوا اشكال جداد. هنا بطبيعه الحال بالنسبه اللي عنده طابع او لا قطع على شكل مثلث فغادي يكون اسهل. غير هو هذه الطريقه مزيانه بالنسبه ليا، فما غاديش تخلينا نعكسو باش نوجدوا هذه المملحات، يعني في حاله الا متوفرناش على القطاعه. من بعد كنقطع كل مربع على جوج، يعني بشكل مثلث كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو. من الاحسن اننا نقطعوهم بشكل متساوي. ممكن اننا نستعملوا القطعه ديال البيتزا، المهم كلهم تيعطيو نفس النتيجه. هنا من بعد ما كنسالي التقطاع ديال العجينه مباشره كنحط المثلثات في صينيه الفران، كندخلهم يطيبوا في فران مسخن من قبل على درجه حراره 160. انا كنخلي الفران شاعل من الفوق ومن التحت. نتوما كل وحده عارفه الطريقه باش غادي طيب في فرانها. غادي طيبوه بنفس الطريقه اللي كطيبوا بها الصابلي ديالكم، غير هو بالنسبه لهاد الصابلي حاولوا انكم تنقصوا الفران شويه لانه فيه الفرماج ودغيا كيتحرق. وهذا هو الشكل النهائي ديال الصابلي ديالي بعد ما خرجته من الفران. كيتحمر كيف ما كتشوفوا، كيجيو شكلهم صراحه زوين بزاف، كيوت. المذاق رائع، ما نقولش لكم، راكم عارفين المذاق ديال الفرماج والثومه صراحه زوينين بزاف. كيتحيدوا بكل سهوله فما كيلصقوش مع بعضياتهم، كيجيو كذلك مقرمشين. اما بالنسبه للون يعني نتوما كتحكموا في درجه التحمار، بغيتوا تحمروهم اكثر او لا تخليو لونهم فاتح شويه كيف درت انا، يعني كيف ما تبغيو. نتمنى فعلا وصفات اليوم تكون نالت اعجابكم وتجربوا هاد لي سالي او هاد المملحات. تخليوا لي تعاليقكم وتقولوا لي كيف جاوكم. كذلك ما تنساوش ديروا لايك وتبارطاجيوه مع احبابكم. نشوفكم تاني على خير في فيديو قريب ان شاء الله، وباي باي.